هذا البكالوريا ولينا حنا كاع كنشوفها ولات كاع اش غنقول ولات كتخلع ولات بوعو. دابا الدعم الاسري وخصوصا ديال الام هو اللي كيحتاج الدري في ايامات ديال الامتحان. اكبر بروبليم هو الماط، وكنت عارف غيوقع لي مشكل وكل شيء وقع لي مشكل، كاين ولا ما كاينش. اذا شنو ان شاء الله من بعد دابا الامتحانات كملتوا ياك؟ كملنا. اش دابا اش غادي ديروا؟ ما عرفتش وين سميت ديال لي زانفيرميي. يعني لي زانفيرمي كيف الضغط راه اول حاجه كيديروا عليك المجتمع والوالدين والخدمه. راه علاش حتى حنا هو نيت كنقولوها لك كنقولوا فوالا راه انت واخا تكون باغي شي حاجه وجات شي حاجه ما يبقاش فيك الحال. واخا كانت كنتي باغي هاد الحاجه ومشيتي لحاجه اخرى ربما هذيك الحاجه اللي ما كنتي باغي هي اللي كانت غتكون لك انت مزيانه. اللي ما فهمتيش شي حاجه سير سولو، قاعد خدم انت نيت في الدار، كاين بزاف فاش ماشي بغيت نسولك على الاسره الوالد والوالده. كاينين الوالدين الحمد لله الله يخليهم لك. يعني الاسره كيفاش تعاملت معك في هذه المرحله؟ واش هي كانت سبب في انها تزيدك من الضغط ولا كانت سبب على انها تنقص لك؟ انا اخواتي انا تلاقيت مع واحد المجموعه من التلميذات ما شاء الله المجتهدات، غادي نحاول الان نسولهم نطرح عليهم بعض الاسئله تتعلق بامتحان البكالوريا، نشوفوا كيفاش تعاملوا مع الامتحان، كيفاش تعاملوا مع الضغط ما قبل الامتحان، وكيفاش كينظروا للمرحله ديال ما بعد ان شاء الله البكالوريا. السلام عليكم بنياتي. انا بلا ما نشدكم ياك بلا ما نشد وجهكم غادي نسولكم واحد المجموعه ديال الاسئله. كيفاش خطيتوا الامتحان بعدا؟ هي الاولى شفتكم تبارك الله ابتسمات. الامتحان كان في المتناول ديال كل شيء والصراحه، وكان شويه الصعوبات في بعض المواد. هو ضروري في اي امتحان خاص ضروري يكون في المتناول ديال الجميع، يعني كاين اسئله بسيطه وكاين اسئله صعبه. داكشي فهمتي داز مزيان وكلشي الحمد لله. داكشي اللي قرينا شكرنا. شنو هي انتم من شعبه بعد؟ سيونس فيزيك. سيونس فيزيك ما شاء الله علميين، يعني الناس المجتهدين هذو ما شاء الله. اش من الماده اللي كان عندكم فيها اشكال كانت واعره شويه؟ هي الماط الفيزيك الماط والفيزيك راه الاختصاص ديالكم هذا. واخا كانوا شي اسئله غير الماط كان واحد شي الدرس كانوا ما حطوش 12 عام حطوه لينا ما كناش اصلا ضامنين 2012 ما تحط. ورجعنا لي بيل رجعنا داكشي سال كاع داكشي الاخر داكشي اللي كنا مركزين عليه بزاف ما حطوش ليه اصلا لا الفوتاسيون الدوزاج الدوزاج اللي تحط اللي ما كيعرفوش كلشي. ولكن واخا كان ساهل الشيمي ديال الدوزاج، غير لي زوند اللي كانوا فيهم شويه ديال الصعوبه به. ديك البارتي كاع ما كان مراجعه احد، كنا مراجعين شي قواعد اخرين وتلقى ديك البارتي شويه كان فيها هذا اكزرسيس واحد. ايه واحد اكزرسيس. وعاوتاني في الميكانيك كان فيها البارتي واحد البارتي اللي ما تحطت من 2012 حد ما بريبارا ليها قليل. يعني انتم ركزتوا على النماذج ديال السنوات الاخيره. اي السنوات الاخيره. بالنسبه بغيتكم تكلموا على مرحله ما قبل الامتحان، كيفاش كنتوا كتعاملوا مع الضغط؟ تعرفوا بانه ملي كيقرب الامتحان والاساتذه ما كانوش معاونيننا بزاف، كانوا كيدخلوا حيت انا كنت جالسه في اللور بزاف، كانوا كيجيو كيبقاو واقفين يعني. انا بعدا حسيت بالضغط. حسيتي بالضغط اثناء المراقبه؟ علاه زعما واقف على راسك شي حد؟ تقدر ما تركز لك انا براسي انا ما كنت كان واقف عليا شي حد. اذا هو واقف لك على راسك ما مستحيل ربما هو ما عنده ما عنده خيار. يمكن ما ضروري يوقف في شي بلاصه. ولكن التلميذ يمكن ما يقدرش يرتاح الا كان حدا شي حد كيكون كونسونطري مع راسه. المرحله ديال الضغط ما قبل الامتحان، يعني كتعرفوا بان الواحد ملي كيقرب امتحانات البكالوريا كيحس واحد شويه ديال الضغط. انتم كيفاش تعاملتوا مع هذاك الضغط في الدار؟ هو اللي سيطر علينا ماشي اللي سيطرنا عليه. سيطر عليكم الضغط؟ هو ضروري الضغط اللي خاصك تسيطر عليه صراحه، حيت مشات انتم كيفاش تعاملتوا معاه؟ انا بالنسبه لي ما حاولتش نسيطر، ما حاولش يشدني الضغط. ما حسيتيش بالضغط قباله يعني عرفتي كيفاش تعاملي؟ ولكن باش تغلبتي عليه؟ تغلبت عليه من الافكار ديال الاباء ديالي والعائله كيقول لي زعما راه واخا يعني اهلك حسب من الظروف ديال الاهل وهذا يقدروا يعاونوك باش تغلب على الامتحان وهذا. يعني الاهل دابا انت ما زادوش ضغطوا عليك، لا بالعكس خافوا عليا وقالوا لي يعني راه ماشي مشكل، ماشي الاخيره ديال ماشي الاخيره هذه، راه يعني غير امتحان. يعني البكالوريا راه غير يعني دوزتيها راه هي هذيك ما دوزتها العام الجاي عاودي، يعني ما كاينش. يعني هادشي اللي ساعدك باش تصول هادشي اللي ساعدني. انتم بالنسبه لكم نفس الشيء كانوا الحمد لله العائله ديالنا في الجنب ديالنا يعني ما كانوش ضاغطين علينا، كانوا عادي كيقولوا لنا انه غير امتحان عادي. كيقولوا لي بالنسبه لي غير سيري دوزي بحال شي فرد كدوزي في المدرسه عادي جدا. إيه ماشي بحال شي امتحان وطني. داكشي علاش ما وحتى كانوا الاساتذه ديال ليكور اللي كنا كنديروا عند السوايع حتى هما كانوا كيحاولوا كانوا مرنونا على نماذج. وانت عطينا رايك في هذه المرحله ديال الضغط. اهلك واش زادوك في الضغط ولا نقصوا؟ لا نقصوا لي الضغط. نقصوا يعني قالوا لك اعتبري الامتحان انه واحد المرحله عاديه وتفوت ياك. اللي جبتو فيه راه هو هذاك المهم درنا مجهود. داك اللي كتب لك مولانا هو اللي يكون. هو صراحه درنا مجهود حتى الاساتذه ديال السوايع عاونونا من تحية البدايه ليهم. ديال العام. تحيه للاستاذ مخلي وادراق الله شكرا لهم بزاف. تحيه مخلي والسوايع واستاذ من المواد. تحيه لجميع الاساتذه كاملين كيديروا مجهود. ولكن باش الاستاذ كيبقى معاك حتى اخر النهار راه حاجه زوينه هذه، هو كيعاونك. بغيت نسولكم دابا على المرحله
مرحله ما بعد البكالوريا. اشنو موجدين نتوما؟ واش عندكم شي تصور ديال ما بعد البكالوريا؟ واش عندكم شي خطه؟ هو ضروري عند التلميذ يكون عنده حلم انه يدخل شي ايكول تكون زوينه وشي مدرسه تكون زوينه، مثلا بحال ميديسين، بحال لاركتيكتور، بحال بزاف ديال الحوايج. ولكن عاوتاني راه النقطه ديال الوطن هي اللي كتحسم داك الشيء كلشي، هي اللي كتحسم هي اللي كتحسم لك واش انت غتقدر تدخل ديك المدرسه اللي بغيتي ولا لا، واش غادي عاوتاني. ولكن واحد كيدير لا بده يدير واحد الخطه اللي داخله فيها جميع الاحتمالات. يعني انا ملي كنكون في السانكياماني وفي السيزياماني كنكون حصلت على شي نقط اللي كيعطوني فكره على المعدل اللي نقد نحصل عليه في البكالوريا. ولكن بحال مثلا كندوي دابا على الطب العام فاش كنديروا فيه 10 وكاين اللي تغلب وجاب ديك النقطه ومشى دار، هذا العام يقدر تغير النقطه، يقدر انت تجيب ديك النقطه ما تستاهلش. المهم واش عندكم واحد الامنيه؟ كنقول مثلا انا راه باغي نمشي للتخصص الفلاني. ضروري تكون عندك ضروري هذيك هي مثلا اللي كتمنى ان شاء الله. طيب ان شاء الله، الله يوفقك ان شاء الله وتقدي عليه ان شاء الله. انا الميديسين. حتى انت؟ ايوا انت؟ انا لي سبيتس. سميتو؟ لي سبيتس ما عرفتو لي سبيت ديال لي زانفيرمي. يعني لي زانفيرمي. كيفاش زعما نتوما علاش كاملات نتوما؟ واش لانكم صحابات ولا شنو؟ علاش كاملين اخترتوا المجال ديال الطب؟ لانه زوين. شنو كيعجبكم في الطب؟ انا بالنسبه لي بانني شفت شحال من واحد كان مشى في التخصص وكان صراحه نجح وتخرج والله تبارك الله في الدكتور، وكتشوف انه ثاني نص المجتمع ديال هذه المدينه تبارك الله وسلم ماشي مايلين للميديسين اكثر، كنشوفوا النجاحات ديالهم داكشي باش حتى واش لا ميديسين نتوما مايلين عليه لانه انا ملي الجانب المادي ولا لان هذيك المهنه كتحبوها؟ انا محبوبه بالنسبه لي انا بالنسبه للجهه فيها المادي لا ماشي هكا. يعني عزيز عليكم نتوما تداووا بنادم وكذا. بحال هكا. اذا شنو ان شاء الله من بعد دابا الامتحانات كملتوا ياك؟ كملنا. اش دابا اش غادي ديروا؟ كنا متفرقين. غير التعب اللي كان عندنا. يلا بصحتكم، نتمنى لكم بنيه التوفيق ان شاء الله، وجميع التلاميذ اصحابكم اللي قراوا معاكم وهذا الله يوفقهم ان شاء الله. شكرا. اذا اخواني اخواتي، بعد ما تكلمت مع هاد التلميذات عطاونا الارتسامات ديالهم، جاوبوا على واحد المجموعه ديال الاسئله هذه، نتمنى لهم التوفيق ان شاء الله. السلام عليكم. انت كيبان لي واقيلا من التلاميذ اللي خطاو البكالوريا. ايه هذا عام. ما شاء الله شتك مرقت من الليسي. كيفاش خطيت ليكزامان؟ الصراحه جاني انا عادي، ما كاينش شي صعوبات بزاف، خاصها التركيز وان شاء الله يكون كلشي بخير ان شاء الله. اش من شعبه؟ سيونس فيزيك. اش ماده كانت عندكم واعره شويه حسيتوا بها واعره؟ الصراحه غير الفيزيك لحقاش قالوا لي شي زميلات ديالكم تحط شي امتحان ما تحطش بحالو شي 12 سنه هذا تقريبا. حسيتوا بشي اكزرسيس ما نعرف. جاك عادي انت؟ الصراحه انا جاني عادي، خصها تركيز فقط. اذا كيفاش تعاملت مع الامتحان اون جينيرال المواد كامله؟ ايوا كنفهم الدروس وكتحفظ، وخاصك تلقى التمارين تكون فاهم، الا فهمتي راه يجيك كلشي داكشي مزيان. الله يوفقك. بالنسبه بغيت نسولك على المرحله ما قبل الامتحان، يعني دوك الايامات اللي كنتوا في البريباراسيون، كيفاش تعاملت مع الضغط؟ واش كنت مضغوط؟ واش ما كنت؟ شنو يعني باش كنت حاسس الضغط؟ واش كان غالبك ولا غالب عليك؟ ما كانش بزاف الضغط لحقاش من بدايه العام وانا موجد الامتحان، يعني كتكون الحمد لله. يعني هذاك البريباراسيون على طول السنه ساعدك باش تغلب على الضغط. هي كتبريباري من البدايه. واش هي المسائل الثانيه اللي ساعدتك باش تغلب على الضغط؟ ايوا التركيز مع الاستاذ، هذه واحد الحاجه اللي ما فهمتيش على سير سولو، قاد خدم انت نيت في الدار، كاين بزاف الحوايج ماشي حتى. بغيت نسولك على الاسره الوالد والوالده، كاينين الوالدين الحمد لله؟ الحمد لله الله يخليهم لك. يعني الاسره كيفاش تعاملت معك في هذه المرحله؟ واش هي كانت سبب في انها تزيدك من الضغط ولا كانت سبب على انها تنقص لك الضغط؟ هو والدي هما الله هما اللي عاونوني، الله يخليهم ليا. امين الله يخليهم لك، انت الله يلحقك لداك الشيء اللي كتمنى. واش انت بالنسبه لك يعني هما راهم والديك اكيد داروا مجهود، ولكن واش كنتي كتحس على انهم ضاغطين عليك وباغينك توصل وباغينك يشكلوا عليك ضغط، ولا كان العكس كانوا كيخفوا عليك؟ لا بالعكس، هما اللي كانوا كاع كيخفوا عليا، راه اصلا هادشي كله كنديروا على حسابهم، الله يخليهم ليا، الله يعاونوني. الله يخليهم لك. داير شي خطه ولدي ما بعد البكالوريا ان شاء الله؟ ايه ولكن التصور اللي عندك ان شاء الله كاينين، ولكن ما كتعرف كلشي في يد على حسب النقطه، ولكن انت اكيد على انه عارف واحد الانترفال، واحد المجال ديال النقطه ديالك فين تقدر تلعب. شنو هي الامنيه ديالك؟ يعني واش راسم واحد الطريق اللي تقبض ان شاء الله من بعد؟ صراحه يعني نقولوا شو باش تفهمني مزيان، نقولوا انا راسم طريق على انني ان شاء الله نمشي لي كلاس بريباراتوار، ولكن الا جات النقطه انا راه ما عندي ما ندير، راه عندي لو بلون بي كيف يقولوا، يعني هكا بغيتك تقول. ايه انا بحال هكا عندي بزاف د البلايص نشوف تخرج. اش كتقول درك رقم واحد؟ الامنيه رقم واحد. ايوا رقم واحد كنت باغي نمشي نقرا نكمل الدراسه ديال داكشي ديال الانفورماتيك، لحقاش هو اللي عندي تخصص فيه. الانفورماتيك تبارك الله. ولا ما كتب ولا ما كنت نكتب داكشي. يعني كاين شي معهد ديال الانفورماتيك اللي داير بين عينيك؟ ما كاينينش في قرميم. لا في المغرب. ايوا الصراحه كاينين بزاف، نقدر مثلا شي تقرا في الانسات، تمشي تقرا التخصص ديال يعني انت ان شاء الله انجينيور في الانفورماتيك مستقبلا. هادشي ان شاء الله اللي غادي نشوف ولدي علي، نشوفه ان شاء الله انجينيور. ما جا شي حد من والديك معاك؟
ولا الوالده هذه وخيارته حدانا الام ديال علي نويه غنسولوها الا سمحت يعني كيفاش حتى هي نطرحوا عليها واحد المجموعه هي كأم كيفاش واكبت الوليد وكيفاش يعني استطاعوا انهم ينجحوا في هذه المرحله، هذه مرحله ما قبل الامتحان وخلال الامتحان. السلام عليكم لاله. خير صحه لاباس، ممكن تشرفينا بالاسم؟ عتيقه وخير. اذا الاخت عتيقه بغيت نسولك يعني كيفاش تعاملتوا مع المرحله ديال الضغط اللي كان على الوليد ما قبل البكالوريا، كيفاش تغلبتوا عليه، كيفاش حسيتوا بهذه المرحله هذه؟ الضغط ديال الامتحان والله الا حاولنا ما امكن انه ما يكونش مضغوط، بحكم ما كانوا اضرابات وهذا وما بغيناش يفرصي على راسو زعما يضغط راسو يحفظ هذه يحفظ هذا، قلنا له اللي فيها الخير هي اللي كيجيبها الله، هذا الشيء اللي كاين. اذا ياك ما حسيتوا ما قبل الامتحان انه بدا لاحظتوا عليه شي ضغط رهيب وتخلعتوا في شي مرحله؟ لا هو غير من الناحيه ديال انه هو بالنسبه بعد النتائج ديالو الحمد لله مزيانين، غير هو انه كيفكر في انه خاصو يجيب شي نتيجه مزيانه باش يدير شي مدرسه مزيانه، هو اللي خلاه مضغوط. غير حنا قلنا له راه اللي فيها الخير هي اللي كاينه، ويعني النقط ديالك بما انك جايبهم مزيانين راه حتى في الامتحان ما غاديش تضيع، غتجيب النقطه اللي تريحك ودير الحاجه اللي تريحك. اخت عتيقه كاين واحد الاحتمال لا قدر الله، كاين بعض التلاميذ اللي كيكونوا متفوقين، هذه شفنا حالات كثيره من خلال يعني ممارستنا في العمل الجمعوي هذا، واللي مثلا كيكون تلميذ متفوق وكيكون معول على واحد يعني معول عنده امنيه معينه، ولكن كيتصدم بالنقطه كتجي ما كتجيش في ذاك اللي باغي هو. يعني واش موجدين نتوما لهذا الاحتمال؟ فعلا حنا موجهين لهذا الاحتمال، باعتبار كنشوفوا شحال من واحد مسكين جاب نقطه زوينه وكان معول على شي مدرسه ولا على شي حاجه وكيتصدم. داكشي علاش حتى حنا هو نيت كنقولوها ليه، كنقولوا فوالا راه انت واخا تكون باغي شي حاجه وجات شي حاجه ما يبقاش فيك الحال، واخا كاع انت كنتي باغي هاد الحاجه ومشيتي لحاجه اخرى ربما هذيك الحاجه اللي ما كنتي باغي هي اللي كانت غتكون لك انت مزيانه. هادشي علاش ما بغيناش نخلوه مضغوط. اذا الاخت عتيقه اللي كيبان لي انا الانسان في هذه المرحله هذه سيرتو الوليدات اللي متفوقين ما شاء الله، انا كيبان لي والديهم خاصهم يخدموا على هذا الاحتمال هذا، لانه ان شاء الله الا جاب الله الاحتمال كنزين، الاحتمال داكشي اللي كيتمنى الطفل راه سي بون ما عندنا ما نخسروا، ولكن اللي كيكون صعيب عليه واللي فين كتكون الصدمه الا جاب الله كان العكس. اذا هذا هو علاش خصنا نخدموا في هذه المرحله. اش تقول لي اخت عتيقه على الامهات، اش تقول لهم الامهات ديال التريكه اللي خطاو دابا البكالوريا؟ بالنسبه لهذا البكالوريا ولينا حنا كاع كنشوفها ولات كاع واش غنقول لي ولات كتخلع ولات بوعو. دابا الدعم الاسري وخصوصا ديال الام هو اللي كيحتاج الدري في ايامات ديال الامتحان، يعني بلا ما نقول له احفظ غتنجح راه الا ما نجحتي غتسقط، لا بالعكس انا كاع الا ولدي كاع نجح وما لقاش داكشي اللي بغا وغادي يتاثر ليا انا نفضل كاع يعاود ويجيب نتيجه ما احسن، وراه الخير فيما اختاره الله. مجموعه من الشباب موليهون دائما مع تلاميذ الثانويه التاهيليه مولاي رشيد بمدينه قليميم الصحراء المغربيه. دونك معايا احد التلاميذ بغيت نسولك اش من شعبه ولدي؟ سيونس فيزيك بيو. سيونس فيزيك الثانيه باك. بغيت نسولك ولدي كيفاش خطيت الامتحانات، كيفاش جاوك الامتحانات؟ الامتحانات اولا السلام عليكم. بالنسبه اليوم دوزنا امتحان ديال اس في تي، حطينا واحد الكروازمون ما فهمنا فيه والو، ما عرفناش واش لي سكس ولا لا. فيزيك كانت في المتناول الصراحه، كانت في المتناول الفيزيك. شنو دوزنا لونغلي نهار من بعد. فيزيك حطوا لنا 13 عام تحطات الروتاسيون، جاو هذا عام حطوها لنا، ما فهمتش انا هاد الناس بغاو عندنا الروتاسيون 13 عام، ولكن حطوا لها 2 نقاط ماشي مشكل خدمناها ديجا. اصلا داك التمرين العلوم نجيو شوف نمشيو حنا ماده بماده. اول حاجه كانت عندنا الفيزيك كما قلت لك حطونا الروتاسيون. الشيمي كان في المتناول، الشيمي كاع الدراري تقريبا هنا راه خدموا، كان في المتناول. عندك الروتاسيون حطوها مشات صافي. مشاكل فاش لقينا مشكل في الماط، اكبر بروبليم هو الماط، وكنت عارف غيوقع لي مشكل وكل شيء وقع لي مشكل. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. شوف صبر شوف واش الماط حاطين لك لي كومبلكس من السما كيقول لك جبد لي لونغل والاكسبو ساعه والله ما خرجات، ولكن الحمد لله امتحان سهل الحمد لله. شوف ان شاء الله الباك اون بوش نفرحوا مالين الدار والوالده راه كتزهر معنا. كنت خايف لا نسقط، ولكن الحمد لله الماط شنو بروبليم مزيان. واخا واحد بيطه ما بغاش تخرج يا الفا. عندك اللي سميتو الكومبلكس ضربت فيه شي لعيبات. واحد القضيه يا ربي هذاك اللي كيصح اللي كان كيسمعني، واحد راه دار 6 الوراق مرون خطو المعلومات صحاح، راه والله ما ناقل والله غا انا بالله. بالنسبه للبكالوريا يعني اثناء الاستعدادات للامتحان كيكون واحد الضغط وكتطلب واحد المجهود كبير. بغيتك تتكلم لي ولدي كيفاش تعاملتي مع هذاك الضغط ما قبل الامتحان، يعني في ديك المرحله ديال البريباراسيون كيفاش تغلبتي؟ واش غلبتي على الضغط، غلب عليك؟ اول حاجه بعد الضغط اول حاجه اللي بغينا نوصفوا الضغط
الضغط راه اول حاجه كيديروا عليك المجتمع والوالدين والخدمه. راه كتمشي مثلا للسواق كتلقى الدراري مافونسين عليك، انت يلاه بادي باقي يلاه كتقاتل مع شي لعيبات ديجا الناس فاهمينهم، ما كتعرف ما دير، كتولي ماشي للدار كتستريسي راسك النعاس نوي بلونش القهوه، وعرفتي شحال شحال ولات فيها وراه ما كترتاحش. شوف واهم حاجه ما ننساش استاذ ديالنا استاذ المساعد او على راسهم المساعد الاستاذ الماط استاذ مسمار خلاني في الجروب. استاذ مسمار دخلت شهر في السواق خلاني في الجروب مسكين الله يسهل عليه. استاذ فرحان بطبيعه الحال هذا راه كاين اس في تي الواحد في المغرب عنده الهاك اس في تي. اساتذه كانوا في المستوى الضغط كما سولتيني كنتي كيفاش تعاملنا معاه. الضغط اول حاجه الصلاه، الله التقرب من الله، كتصلي وكدعي، هذا هو الحل اللي عندك. غادي تصلي غتبقى تدعي، راه ما كاين حتى شي حل، وانت راه ما يمكنش 16 ساعه كتوصل بك حتى 16 ساعه القرايه. بالنسبه للدور ديال الوالدين واش يعني ساعدوك باش يخفوا عليك الضغط ولا زادوك الضغط؟ دور الوالدين الصراحه كيلعبوا دور تري امبورطون في هذا الشيء.